قائلها ظلا ظليلا وأصلي وأسلم على من بعث إلى كافة الخلق هاديا ودليلا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. صاحب السماحة والفضيلة رئيس هذه الندوة الكريمة وإخواني في الله، إنه يسرني أن أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي أستطيع فيها أن أقوم أمام إخوة الكرام وأتحدث حول الموضوع مكانة الصحابة عند ربهم وعند رسوله ولمعة من تضحياتهم. أيها الإخوة الكرام، إنكم تعرفون جيدا أن الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم آمنوا وعملوا الصالحات وكانوا يتقون وصدقوا ما عاهدوا الله عليه ثم ماتوا وهم مؤمنون فأولئك هم صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. ولا بدع لو أردنا أن نعلم هاهنا هل لهم من درجة ومكانة عند ربهم وهل لهم من كرامة وعز ومنزلة عند رسولهم، نقول نعم، إن لهم مرتبة رفيعة وشأنا كريما. فلننظر ماذا يقول ربنا الرحمن عنهم وهو يصفهم، فقال تورا أولئك هم المفلحون، وقال أحيانا وأولئك هم المؤمنون حقا، وقال تارة وأولئك هم الصادقون، وقال مرة أولئك هم الراشدون، وقال أيضا أولئك هم الفائزون. نعم، أية كرامة فوق هذه الكرامة، وهل من منزلة فوق هذه المنزلة، وأي شرف فوق هذا الشرف. ثم ما لي يا أمة الإسلام لا ألفت أنظاركم إلى ما يقول ورسولكم وهو يصف صحابته: النجوم أمنة للسماء، فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد، وأنا أمنة لأصحابي، فإذا ذهبت أنا أتى أصحابي ما يوعدون، وأصحابي أمنة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. إخواني الأفاضل، لو ألقينا النظرة على أوضاعهم من ناحية التضحية والمحنة وما أصابهم في سبيل ربهم من مقاسات ومعاناة لوجدناهم أشجع الناس وأبسلهم. ها هو ذا خباب بن الأرط رضي الله عنه وأسلم وجهه لله وهو محسن وأحسن إسلاما، فكان سادس 6 أسلموا على وجه الأرض. من لا يعرف من أهل الإسلام أيها الإخوة كيف عذب في سبيل ربه وكيف أوذي في سبيله، فهؤلاء الكفرة الفجرة كانوا ربما يضربونه بأيديهم ويركلونه بأقدامهم ويقذفونه بما يصلون إليه من المطارق وقطع الحديد حتى هوى إلى الأرض فاقد الوعي والدماء تنزف منه. وربما كانوا إذا اشتدت الهاجرة وغدت أشعة الشمس تلهب الأرض إلهابا يخرجونه إلى بطحاء مكة ونزعوا عنه ثيابه وألبسوه دروع الحديد. أسألكم يا أيها الإخوة قولوا وبالله التوفيق، هل صرفكم ذلك عن الإسلام؟ هل رده ذلك عن دينه؟ قطعا لا. فهذا بعض نماذج للتضحية والمحنة التي عاناها صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، الذين جاهدوا وأجهدوا وجهدوا جهدا جهيدا وسعوا سعيا مستميتا في سبيل نشر الدين والدعوة إليه ودعموه وشيدوه وعزروه. وفي الختام أسأل الله أن يرزقنا حبه وحب رسوله وحب صحابته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.